شو صاير معك؟ شبه ايدك هالو؟ في حبل قطعته. احيانا بتصير هيك قصص وقت بكون باليخت، لما بتشتغلي شغل القبطان حبيبتي. عادي كتير. بس مبين الجرح غميق، خلينا نروح على الدكتور احسن. لا ما في داعي، هلا بلفه وبيمشي الحال. انت متاكد؟ ايه حبيبتي متاكد. شبنا. هلا قولي لي، خبرتي البنات باللي صار معنا؟ ليش شو صار؟ قصدي عن البيت الجديد. هلوك بنحكي بعدين بهالموضوع، ايدك عم تنزف كتير هلا، متاكد انه ما عم توجعك؟ اكيد موجوع، بس بركي اذا بستيها بخف الوجع شوي. هلا طابت. ما عم توجعك كتير؟ تمام. انت شو عم تساوي هون؟ أنا نسيت تليفوني بسيارتك، أنا بس إجيت مشان آخذ تليفوني، صدقني ما شفت شيء. اسمعيني منيح، انت ما شفتي اي شيء، بدك تنسي هذا الموضوع، لك انت ما شفتي شيء عم تفهمي، وما صار شيء معنا بنوب، ماشي اتفقنا؟ ما شفتي اي شيء عم تفهمي؟ طيب ماشي ماشي، انت ما شفتي شيء سيلين. فهمت. لك انت ما اجيتي وما شفتي اي شيء. ماشي. ما صار اي شيء ابدا، تمام؟ علي لو سمحت خليني اطلع. ماشي. سافاش، تعا خلينا نتمشى شوي ابني. يلا حبيبي تعال. لك وين حطها؟ بس نحن صرنا رفقات هلأ. ليش ما فرجيتيني الورقة من قبل؟ لأنه يا حبيبي ما بتقدر تتخيل شو ممكن تساوي الأم مشان تحمي أولادها. سافاش، خفت كتير ما تقدر تتحمل إنها ماتت ويصير لك شي مو منيح. بس بتعرفي إنه هذا الشي كان عم يقتلني من جوا يا أمي. ليش كذبتي علي؟ فكرتك رح تنسى مع الوقت، كنت غلطانة يا روحي. انسى؟ انسى؟ كيف بدي انساها؟ وانتو عم تذكروني فيها باليوم 1000 مرة. الكل عم يقول عن ابنك انه قاتل، يعني انا مجرم بنظره. البنت مفقودة ورح يضل الموضوع هيك. سافاش، إذا انكشفت هاي الرسالة هالشي رح يأثر علينا كلياتنا، مو بس عليك لحالك. أنا بدي أسألك سؤال أمي ولو سمحتي جاوبيني عليه. شو في شي تاني مخبينه عني لسه؟ خبرتك بكل شي بعرفه، وهلأ مجبورة تعيش مع هالشي من اليوم ورايح. تمام، بأمرك، بس أنا حابب ضل لحالي شوي. تمام. عن جد أنا آسفة كتير، بس خليني أشرح لك. قريتيها مو؟ والله ما بعرف شو بدي أقول لك، بعتذر كتير لأنك مسكتني وأنا عم بقراها. صدقني ما قدرت أمسك حالي لأنه كان عندي فضول كبير لحتى أعرف شو القصة. كان معي حق وقت صدقتك، زعلت عليك كتير. ماشي. يعني سامحتني؟ مانك معصب مني؟ أبداً. مو معصب لأني خليت أمك تلحقك مو؟ نو. والله كنت خايفة عليك كتير، كنت معصب وقتها ومانك بوعيك أبداً. أصلاً التعصيب أحسن، منيح بخليك تروق. أنا مستحيل روق. ما رح تقلي روحي؟ روحي. طيب ماشي، هلأ عرفت إنك منيح، وحتى إذا بتقلعني بيكون أحسن كمان. طيب أنا رايحة. ماتت. أنا مقهورة.